رأيت أحوال الناس في العيد فتمثلت قول الشاعر وهو يقول سلام يا عيد لك مرسول من كل فج عداد ما هدمت فواجه وريح العجاج سلام من جنب لك صافي وجانب خمج وشق حالي ولك من شق مالح عجاج من راس شاعر قبيلي ما يحب الهمج ولا يحب اخت للحجة ولا الاحتجاج شاعر منومس ومقدي ما يجيب العوج ولا يراجم وبيته مبتني من زجاج يا عيد يا عيد عيدت فينا والمخابي دلد وبانت الكوت على الضبحان قد هي فجاج وجيت يا عيد حق مبرج وحد به حرج وحد عجبك وحد ماشي معاه لك مزاج حد عجبك وحد ماشي معاه لك مزاج وحد مزوج وحد بينام فوق الدرج وحد مع العيد سوى موعده للزواج وحد خذ البز غالي من معارض فرج وحد بلاشي وحد خذ له من ملابس حرج وحد معه عيد من الأطلع وحد من مدج وحد مسيكين ما يجد حق طيري دجاج وحد بعوات النسوان جاهل حرج وحد معه با يعودهم وعنده خرج وحد معه علته في البيت يحرق وهج وحد به وجاع مزمن ما لها شي علاج وحد مخارج وحد في جدرته ما خرج وحد تسوق وحد في مسجد الحج حاج وحد مطير لابوها عاش بين الدهج ان جيت يا عيد ولا سرت ما له حجاج وحد مفارق عياله والعيون الدعج وحد معيد معاها في سلا وابتهاج وحد تحنت ولكن بس حنا سمج وحد مجهز لليلتها مكاسي وتاج وحد جرية تقول عسكري في الفلج وحد بهن مثل ثور الليل لعتر وهاج ما واحد إلا وهو من عود بقع التبج ما واحد إلا وهو من عود بقعة التبج وهكذا حالها في رجرجة وارتجاج بقول يا الله لا ضاقت عليك الفرج بقول يا الله لا ضاقت عليك الفرج أنت المخارج أنت المخارج بغيرك ما مع أحد خرج بقول يا الله بقول يا الله لا ضاقت عليك الفرج أنت المخارج بغيرك ما مع أحد خراج تسهل على من تعسر موقفه واحتلج ونور ظلام ليلك عند عدم السراج والعيد عوده علينا بالعجب والحنج وفي سعادة وعم الخير كل الفجاج وكل عازب بجودك وكل عازب بجودك زوجه لافتلج ومن بنفسه زواجه وفقه للزواج والختم صلوا على ذي نحو ربه عرج نور الهدى والليالي ضاوها والسراج وسلامتكم.